Oi, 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 mate, mate. قبل 100 عام في الماضي كائنات ضخمة شبيهة بالبشر ظهرت للعالم سميناها العمالقة. أجسادها كبيرة جدا، تركيبها الجسماني مشابه للبشر رغم أنها ما تملك أجهزة تناسلية ولا أجهزة هضمية، إلى أنه هدفها الوحيد في الحياة أنها تلاحق وتأكل البشر. نعم، كائنات غبية رغم انها ما تستفيد من جسمك، وبعد ما تاكلك حتستفرغك في كرات شعر مقرفة، الى انه بلاهتها وابتسامتها حاجة مرعبة. هذا اللي يسميه يا صديقي كاتب المانجا العبقري إيساياما هاجيمي كائن لا يمكن التواصل معه. إيساياما هاجيمي شاب ياباني كان حلمه انه يصبح مانجا ارتست محترف، فكتب قصته الاولى بعنوان شينجيكي نو كيوجن، وبدأ يلف على استديوهات انتاج المانجا على امل انه يلاقي احد يقدر اعماله. لكن بعد اكثر من رفض واقصاء، المجلة الاسبوعية التابعة لشركة كودانشا اليابانية تقدر هذا العمل وتنشر المانجا التي ستصبح احد اعظم انميات العصر الحديث. بظهور هذه الكائنات في العالم تقلصت البشرية بشكل كبير، واضطرت القلة الباقية مننا انهم يحتموا في دولة مكونة من 3 أسوار ضخمة، ما بين كل سور والآخر عاشت البشرية بمختلف طبقاتها في خوف من عودة العمالقة. لكن هنا تبدأ قصتنا يا عزيزي، لما بعد 100 عام من السلام والهدوء داخل هذه الدولة يجي عملاق ذو بنية عضلية ضخمة يعي ما يفعل، مو زي باقي العمالقة يجري عريان وخلاص، ويسبب فجوة في وول ماريا أول خط دفاع حامي لهذه الدولة، ويسبب إنه باقي العمالقة يدخلوا ويعيثوا الفساد في الأرض. شخصيتنا الرئيسية في هذا الانمي هي ايرين ييغا، شخصية ذات ماضي مأساوي وهدفها الأول هو الانتقام والقضاء على العمالقة. 俺はなる巨人を一匹残らず駆逐してやる。إيرين يملك صديقين من الطفولة، أولاهم هي ميكاسا أكرمان، آدمية بماضي أكثر مأساوية من إيرين، لكنه صنع منها واحدة من أقوى وأكثر الشخصيات الأنثوية هيبة في تاريخ الأنمي. بالإضافة إلى أرمن كتلة المشاعر وصديقهم اللي يروي لنا القصة بصوته في الفويس أوفر في المواسم الأولى. لكن أتاك أون تايتن ما هو أنمي حق شخصية واحدة أو 2 أو 3، أقدر بسهولة أعدد لك أكثر من 10 شخصيات موجودة في الأنمي انكتبت بجدية تمكنك من الارتباط مع أي واحدة منها. خذ عندك ليفاي أحد أشهر مقاتلي البشرية، إيروين قائد كتائب الاستطلاع، ساشا فتاة البطاطس، هانجي سان المهووسة بتشريح العمالقة، كلها شخصيات انكتبت بعمق وتصورت بإبداع.
وعشان انهي اي شك عندك في انه هذه الصور المتحركة صممت للاطفال لازم اجاوب لك على السؤال الكوني. ليش؟ واي؟ نازدا. شينجيكي نو كيوجن هو منتج قوي فكرة وكتابة. صحيح انه الانمي تقدم بصور وموسيقى جميلة، لكن الكونسبت نفسه هو اللي باع الانمي. 奴らに支配されていた恐怖、鳥かごの中に囚われていた屈辱を。 في أتاك أون تايتن نلاحظ اختلاف معيشة البشر بمختلف طبقاتهم داخل أسوار الدولة، ونلاحظ أيضا اختلاف توجهات أفراد الجيش على حسب رتبهم. كل هذه دروس عسكرية وسياسية واجتماعية بتنعرض لك في قصص مثيرة عاطفيا وقادرة إنها توصلك. سميها حبكة خيالية تقدمت في رسوم متحركة، حقول لك صحيح، لكن صدقني لما أقول لك إنها انعملت بمنطقية وجدية حتثري عينيك وعقلك. الرسوم يا جماعة حاجة من أنظف ما قدم في انمي ياباني، اهتمام بالتفاصيل جيد وفي تطور مع كل موسم، مشاهد قتال رائعة، لكن الأروع هو إتقانهم لصنع العمالقة نفسهم، ناهيك عن مقطوعات موسيقية رائعة تصممت عشان تدخلك جو الانمي. بغض النظر عن انه شخصيتنا الرئيسية ايرين اغلب حواراته زعيق، الى انه حتى الزعيق هذا لازم تسمعه بالياباني. الطريقة المثلى لاستقبال اي منتج مرئي في العالم هو التعرض له بلغته الام. اذا كنت تابعت أتاك أون تايتن باي لغة غير اليابانية فانت فقدت الكثير من المتعة يا صديقي. هذه اللغة فيها الكثير من الموسيقى لامتاع اذنيك. نيبون بانزاي. جانا الموسم الأول من أتاك أون تايتن في 2013 بعدد 25 حلقة، وبعدها اضطرينا أننا ننتظر 4 سنين، وفي 2017 جانا الموسم الثاني ب 12 حلقة، وانتظرنا سنة، وفي 2018 جانا الموسم الثالث اللي نزل منه إلى الآن 12 حلقة. يعني عندك يا صديقي توتال 49 حلقة تتفرجها وتستمتع فيها عشان تقدر تكمل معانا الموسم الثالث اللي راح تنزل تكملته قريبا. 壁が破壊されちまってんだから。 بتقييم 8.8 على IMDb، وترشح وفاز بعشرات الجوائز كمانجا وكأنمي. انباعت منه ملايين النسخ في اليابان وخارجها، ومتاح على أغلب المواقع أونلاين بجودة عالية اللي أبدا ما أنصحك تشوفه بغيرها. ختاما يا عزيزي، لا تحرم نفسك هذه المتعة البصرية لمجرد حكمك المسبق عليها بأنها رسوم متحركة. أعطيها فرصة وخليها تدخل عقلك وقلبك زي ما دخلت عقول وقلوب ملايين البشر حول العالم. بالإضافة أنك لا تنسى أي مسلسل أو انمي تبغى تشوف عنه فيديو في المر تي في المستقبل، زر السبسكرايب اللي حيخلي التواصل بيننا أسهل. وإذا ما انت راعي انمي تقدر تروح تلف في القناة، يمكن تشوف لك فيديو تطلع منه بمسلسل ولا فيلم تشوفه وتكون في المر. سايونارا. إذا أنت ما تحترم ميكاسا وما تعرف إنه هي من أعظم الشخصيات